وسهلا الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا لاباس. Alors اليوم ان شاء الله غنديروا فيديو خاص غير بالعناية كما مولفين، العناية قبل وبعد الحمام. اختي حتى كلشي ونوضي تهلاي في راسك هو الاول، حيت صافي انا ال moral عندي هبط حتى الارض، دابا خصنا نطلعوه. باش غادي نطلعوه اختي؟ بالتهلو، بالعنايه. Bon، اول حاجة غادي نبدا بها هي شعري. مولفه كندير السدر كل سيمانه كنديرو، هاد السيمانة ما غاديش نديرو، غادي نوريكم شنو غادي ندير. كنحس بشعري باللي محتاج يت hydrata اكثر من هنا لتحت، surtout محتاجه انه يت hydrata. Donc دابا ولكن اكيد غادي ندير شي حاجة la racine ديالي. غادي ندير هاد الزيت اللي ديما كتسولوني لي ايمان شنو كديري. ما بقاش ليا فيه بزاف، حتى التيكيته اللي من هنا تحيدات، ما بقى لياش فيه بزاف. هذا ديال وي وي بيوتي، من احسن الزيوت اللي جربتها البنات. شوفوا شوفوا العشوب معشب مزيان، راه اللون ديالو كحل بالعشوب وزوين. باش كيعجبني هو انه امن على الوليدات الصغار، امن على الحوامل، حيت كاين شي زيوت المراة الحاملة ما تقدرش ديرهم حيت كيكونوا فيها شي عشوب قاصحين. هذا البنات ما خفتو منه حتى شي حاجه، راه دابا شي عام هو عندي، يلاه commandيت واحد اخر عاوتاني حيت هذا تسالى ليا وما نقدرش اختي نبقى بلا به. كنديرو في الوصفات اولا كنديرو بوحدو، وبديت كنديروه حتى الياقوته بنتي. Donc صافي كنديرو مزيان هنايا في les racines. صافي، وهنا لتحت البنات لازم ناخذ من غادي ناخذ زلافه، غادي ندير فيها دانون مسوس. غادي نزيد معاه هاد le masque ديال سولبيو. ما يمكنش هاد le masque شحال زوين للشعر. غادي نزيد على هنايا، غندير جوج معالق تقريبا. وغادي نزيد عليها اي زيت كان عندكم، الا كان عندكم هذاك زبدة الشيا اولا كان عندكم زيت ديال ال coco كان احسن. المهم هنا انا عندي زيت اللوز وعندي زيت ارغان، راه غادي نديرهم بجوجهم. صافي وغادي نخلطهم. ماسك ساهل وزوين البنات، كيطيح لكم الزغبه، تيرطبها، الا صوبتوه ما تيبقاش الشعر منفوخ ومشوك، تيعالج لكم دوك les pointes ودوك داكشي اللي تيكون مشنتف من التحت. Voilà كيجي هكا كريم، كنديروه غير من التحت، ما ديروش في les racines البنات، غير هنايا مزيان وماسيو شعركم مزيان. صافي من بعد ما ساليت ندوزها شوية هنا، من بعد ما ساليت غادي نجمعو وغادي نخليه تقريبا واحد الساعة على بين ما درنا اختي العناية للوجه ديالنا والجسم ديالنا. غنصاوبوا البنات دابا احسن ماسك كيعجبني انا، كنديرو masque و gommage. تقدروا نتوما ديروا gommage قبل الا بغيتو ديال القهوة وسنيده وشي حاجة، ولا gommage كان عندكم واجد. المهم خديت هنا اتاي حبوب وطحنته، درت معاه معلقه ديال النشا ودرت معاه معلقه ديال دانون مسوس هو باش خلطته. والا كان عندكم زيت شجرة الشاي غديروا منه قطرات. علاش؟ حيت كيساعد بزاف على الحبوب باش يحيدوا لكم. هذا ال masque déjà الا تبعتوه وكان فيكم الحبوب راه كيحيدوا لكم، ما تيخليه تيكرم الحبة ما تيخليهاش. وهذاك زيت قطرات الشاي، زيت ديال ديال شجرة الشاي، زوين بزاف حتى هو يا الحبوب. المهم كن appliquer على وجهي كامل، درت شوية حتى في عنقي، ومن بعد فاش كنبغي نحيدو كنحيدو بحركات دائريه بحال كن gommer به وجهي، عاد كنحيدو بحال كندير جوج في واحد، صافي. ومن بعد خديت هاد المقشر ديال اس bio cosmétique، غنديرو لفمي، زوين تيحيد لكم ديك القشرة اللي كتكون عندكم في الفم ديالكم، كيولي رطيطب و même temps تيخلي فيه لوين زويون. sinon ديروا سنيده مع شوية العكر الفاسي وشوية تاع زيت اللوز و gommيو بيه هكا فمكم. غادي نوجد التبريمه. التبريمه انا عندي موجودة دابا، ن partagerها معكم البنات شي نهار، المكونات ديالها توجدوها ب quantité كبيرة وتخليوها. sinon انا العكز اللي فيا راني وليت كناخذها من عند Miracle Cosmétique، كتبيعها بثمن مناسب وكدير لكم مده طويلة وواعره بزاف بزاف، كيخرج اللحم ديالكم نقي. normalement ما كنزيد عليها والو، ولكن اليوم حيت هي فيها كلشي، اليوم زدت عليها مازال شوية النيله وزدت عليها الخرقوم وخلطتها انا بالحامض، وكنزيد معاها صابون البلدي مني كندخل، وديروها بالماء دافي. عرفتوا راه كتخلي لكم اللحم ديالكم رطيطب وكتخرج لكم واحد الوسخ ما يمكنش، لحمكم تيتنقى كيخرج كيشعل. صافي دخلتها معايا الحمام. انا les produits اللي غادي نستعمل من احسن les shampoings، غنهضر لكم عليه مزيان مزيان حيت واعر ما يمكنش شحال واعر البنات. هاد الشامبوان ديال Solbio Cosmétique خصكم تجربوه باش تعرفوني علاش كنهضر، خصكم ضروري تجربوه. وحتى ال gommage استعملت ديال Solbio، ولكن البنات الشامبوان راه خطير، ال shampoing وال après-shampoing وال masque ضروري خصكم تجربوه حيت واعر. انا راه دابا عاوتاني commandيتهم حيت قرب يسالي ليا ال shampoing و vraiment فنين. صافي دوشت البنات، ساليت، الراحة النفسيه، وجدت بيجامتي اللي غادي نلبس. ما يمكنش على راحة نفسية كتحسي بها من مورا العنايه. partager معكم البنات شنو كندير من مورا الدوش. بالنسبة الترطيب ديال الجسم، كنستعمل دابا هذا ديال نيفيا، ريحته vraiment زوينه. كنت خديته promotion من سانيلي، كانوا دايرين جوج ب 50 درهم و normalement واحد ب 50 درهم. ريحته فنه ديال ال beurre de karité، زوينة وكي hydrater مزيان. بالنسبة la partie intime، كندير هذا ديال Beauté Soin Naturel، كيرطب هذيك المنطقة مزيان. Normalement قالك مع المداومة تيفتح اللون، ومهم كيرطب، كيوحد اللون وكيخلي واحد الريحة كتحمق. هذا ما يمكنش ريحته شحال واعرة، خصو ضروري يكون عندكم حيت vraiment ريحته زوينه. نشوف هنا مكتوبة فيه انوثه و vrai انوثه. واكيد كندير حتى المسك ديالو، كيحمقني. هذا راه واقيلا ثالث مسك اللي خديت، ريحته زوينة بزاف بزاف. كنديرو حتى هو في اماكن النبض او في la partie intime، كيخلي ريحه فنه. واكيد كندير هاد ال protège-slip ديال مية باش تبقى فيكم هكا، باش يحافظ لكم على النظافة ديالكم. كل مرة كتبدل، كتجي بحال هكا، كتبدلوها ثلاثة المرات هكا في النهار باش هكا تبقى رويحتكم نقيه. ولكن الا درتو هاد المسك هذا مع هذا، اكيد البنات راه غتبقاو تشموا فيكم ريحه غزاله بزاف بزاف. هذا راه المسك الاسود، شوية ريحته قويصحه، ولكن مني كتبرد راه كتولي واعره. سولوني فين كديري ولادك ملي كتبغي تدوشي ولا شي حاجه. ياقوته في المدرسة وطه كان ناعس الوقيته اللي دخلت ندوش، ودابا ها هو فاق. اذا هادشي كامل اللي هنا غادي يتجبد. واخا غير دير به. دابا البنات بغيت نحيد غير شي شوية الشعر من هنايا، كيغمق الوجه، ما تيعجبنيش. oui حبيبي، صافي رجعوه هنايا. شوفوا ليا الوجيه كيفاش كيخرج. هذاك الماسك البنات راه زوين، تبعوه. انا كنستعمل البنات هادو الفلامينغو اللي كيسولوا على كيفاش كنحيد الشعر من الوجه ديالي، هو اللي كنحيد به. ما كينوض ليا لا حرش، ما كينوض بالزربه، ما كينوض واقف، ما حتى حاجة. شفتوا ها نتوما راه وجهي دابا راه تقريبا شي 3 سيمانات باش حيدته. ماما. ولكن هنا درت غلط. أدا. حبوبه ما شفتهاش القصة. ماما. إيه. C'est pas grave. No, ماما. ماما. No, كلا. ماما. ماما. لينا. هاكا لعب هادو هاكا. هنا ولدي ما خلانيش نكمل لكم، صافي درت لكم ال voix off. غادي ندوز للترطيب ديال البشرة اللي بالنسبة ليا ماشي غير مهم، شي حاجة اكثر من مهم. اول حاجة درت The Ordinary، هو الاول ال hyaluronic acid، كيرطب كيجبد شوية البشرة وداكشي. ومن بعد كنخليه غير شي شوية ينشف وغادي نستعمل ال crème hydratante ديال Solbio. صافي بالنسبة ليا هذا هو الروتين اللي وليت مستعملة حاليا. هادوك les sérums وداكشي ديال The Ordinary، وكنستعمل la gamme ديال Solbio. ومني كنقولوا الترطيب ما نساوش اكيد الفم ديالنا، كندير هذا ديال Carmex كيرطب لكم مزيان. البنات اللي كيكونوا عندهم دوك التشققات او لا فمهم تيطيب ليهم استعملوا Carmex، ولكن l'original راه داير شي 40 درهم je pense ولا مع 50 درهم. ايوا صافي، وغادي ندوز لهذا الحب ديالي، هذا المسك الطهارة اللي déjà بارطاجيت معكم ديال Beauté Soin Naturel. هذا صافي هذا غزال بزاف بزاف، عندي بزاف ديال الامساك زوينين، ولكن هذا بعض المرات كيغنيني عليهم. بالنسبة للبنات ريحه العرق باش تبقى فيكم زعما رويحه زوينة وما تشموش فيكم كاع ريحه خايبة بالمره، كنستعمل سوا هادي سوا هادي Eau d'Arim اولا هادي ديال Balea. راه ما يمكنش شحال واعرين وما يمكنش شحال كينفعوا بزاف بزاف، كتبقى فيكم رويحه فنه. هذه فيها ريحه غزاله، وهذه كتختاروا ديك الساعة اللي بغيتو. هذه Terre d'Orient، كاين عندي تاع العنبر، كاينين بزاف ديال les parfums فيها، نتوما وشنو بغيتو. هذه دايرة 75 درهم وهذه je pense دايرة 40 درهم. رويحتهم غزاله وفنه، راه غتنساو نهائيا ريحه العرق. حرصوا بزاف البنات على هاد القضية هادي. غادي ندير بارفان هادي واعرة Pink Femme. عرفتي شحال هادي ما استعملت العطور ديال لطافة، نسيتهم ورجعت ليهم عاوتاني، رجعت بهادي ريحتها فنه وكتبقى ثابتة. غادي ندوز باش غادي نشف شعري واحد شوية بالفوطه هي الاولى. عرفتوا هنا راه ولدي ما نعاودش لكم اش دار ليا، صورت البنات في انستغرام les crèmes ديالي كلهم، استغل الفرصة مزيان مزيان. انا كنصور وكندير la routine ديالي، هو استغل الفرصة خدا les crèmes كيدهن في وجهه، يدهن في رجلي، يدهن في شعره، ما خلات حتى شي بلاصة ما زقلهاش. المهم الروتين راه ما درتوش غير انا، راه درناه بجوجنا اختي. مني كان ناعس بعدا دوشت في خاطري، ولكن هنا ما خلاني ندير والو في خاطري. مولفه كنخليهم تينعسوا، ولكن صافي ما قديتش نصبر، كنت خاصني ندوش. غنستعمل هذا البخاخ ديال Solbio Cosmétique، تا هو خديتو مع la gamme. هذا البنات كيحبس لكم التساقط ديال الشعر ديالكم تيعزز النمو، تيخلف لكم شعركم باش يطوال، باش تنوض الخلفة، باش يكثر، و surtout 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 ما يبقاش يتساقط. وهذا الشيء اللي لاحظت مؤخرا، حيت شعري انا علاش قطعته كان ولا كيطيح ليا بزاف بزاف ولا مسكين متضرر. وهاد la gamme هادي vraiment نفعاتني، وهذا ديال تساقط الشعر حتى هو زوين بزاف. البنات ما حكيت رجليا في الحمام زعما ملي كنت كندوش، ولكن ما درتش ليهم ديك العناية اللي مولفه كندير ليهم. اكيد ما غاديش ننسى الكريم، هاد la crème hydratante اللي كناخذ من عند Miracle. Normalement انا واخده ال pack كامل، فيه دوك الاملاح، فيه gommage، فيه واحد الصابونيه، وفيه هاد الكريم. عرفتي داك ال pack ما يمكنش رخيصة البنات، ولكن راه واعر بزاف بزاف. وهاد الكريم كتهيدراتي مزيان وكتخلي لكم ديك la couleur زوينة في رجليكم. شوفوا انا رجلي راه شحفانين مساكن، محتاجين الترطيب. بغيت نوريكم la couleur اللي كتخلي شحال زويونه وكترطب مزيان مزيان. شوفوا الرجيلات كي كيبقاو، كتبقى واحد la couleur naturelle زويونه. البنات من بعد نشفت شعري وصوبته، شوفوا la brillance اللي كتخرج في الشعر، la brillance، وكتخرج الزغبه هكا مطلوقه، ما غتشوفوش كاع les pointes، ما غتشوفوا حتى شي حاجة. ايوا ها اختي، ودابا هذه هي الراحة النفسية وال mood ديال الرجاع. تشوفي اختي وجهك في المراية ويبان لك زوين، ما تحتاجي ديري حتى شي حاجة، بلا مكياج بلا والو يبان زوين. دابا غادي نزيد اخر حاجة هي ال Cosmozone. هذه كنديرها البنات على وديت الحبوب، سوا هي سوا Effaclar Duo Plus، حيت كينوضوا لي شي حبيبات هنايا مؤخرا وكيمشيو وكيعاودوا يرجعوا. Donc غادي نديروا ليه هاد ال Cosmozone باش يطفاو. صافي غادي نزيدني غير بارفان لشعري، وغادي ندير روعه المسك خفيفة. وريحتها فنه. سوا ديروها في المشطه وتمشطوا بها شعركم. انا حيت bouclé ما بغيتش نخسرو دابا. شوفوا شوفوا ليا la brillance، خطيره. ندير لها بحال هكا نيشان على شعري. شوفوا شوفوا، جربوا الوصفات اللي كنعطيكم، انها جميلة، انها رائعة. الا بغيتوا العناية شوفوا الوجيه. Voilà، نتمنى la vidéo تكون عجباتكم. ما تنسونيش من les likes ديالكم.